يستخدمون الله أكبر الله أكبر، حتى يرققون الراء في كمل الأذان. يرحم والديك. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله. كيف يختم الأذان؟ آخر شيء يقول الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. هذا الحجاز. اي نعم. المدينة في نغمة الحجاز. المدينة الغالب اللي نسمعه، وأنا سمعت أكثر من يعني مؤذنين المدينة، في البيات، نغمة البيات، مقام البيات. نعم مقام البيات. يبدأون هكذا دائما